عم احنا بوقت مو زين، بالله تطلع للشوارع تشبع ذنوب. بدت ذبت عباية، النوب مكياج، وهسه الجديدة الشال مذبوب، والنوب التكتلك هذا ابو قرون يتبختر وراها وزلمه محسوب، واذا تشتمها راسا تطلع شيوخ وما تسمعك اذا حاجيت باسلوب. تطور عدهن وهن الصحيحات، ولو شاف النبي طلع عنا ابو عيوب. ترى كل الخلق للدين مخلوق، وبقرآن ربك تلقى مكتوب خلقتك للعبادة وباكر تموت، ما قال لك البس الثوب مغصوب. قالوا عن نزع حرية مو عيب، وصدقوا كل كذبهم عافوا الدين. حشا طار الشريفة بنت الاجواد، وحشا كل وحدة ما سوت عمل شين، وحشا كل وحدة لفت روحها بليل لجل والده يقعد بالدواوين. لا لبست حصر، لا طلعت تشاز، لا طولت اظافر، لا كتلوين، لا خلت اخوها يستحي يقول هاي اختي المطلعه قد لمترين، لا علت الضحكة وتسمع الناس، لا طلعت وشمها وكل اليدين، لا ميلت خصرها، لا كترقيم، لا خلت الوان بؤبؤ العين. عم الشاب هسه يجاهد هواية اكثر من جهاد الجرب صفينه.